اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا فكرة على عمود زي ما حضراتكم شايفين. هي فكرة جديدة ومش مكلفة، بطريقة سهلة، ولو انت بتوضب الشقة الموضوع مش هيكلفك حاجة خالص، غير يعتبر عود ستيل ب30 أو 40 جنيه. والموضوع هيكون سهل جدا، بس الفكرة هتعجبكم جدا. أول حاجة ببدأ أقسم العمود زي ما حضراتكم شايفين. يعتبر باخد تلت العمود واسيب التلتين او حسب الفرش اللي هيبقى عندي، وبدهن بلاستيك مط اللون اللي انا هعمله. يعني انا هعمل لون فانيليا لاتيه بالقطيفة، فبعمل كافيه في البطانة زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده لما بينشف بعكس التيب اللي انا حاطه عشان اعمل الارضية بتاعة شكل بديل الخشب، بس بالدهانات ومن غير كمبروسر، وهيتعمل يدوي وبطريقة بسيطة جدا ممكن اي حد ينفذها. ببدأ ادي وش بردك بلاستيك زي ما حضرتك شايف كده، وبرجع عشان اللون ده غامق شوية بعيد عليه مرة تاني. وبعد كده بجيب البلاستيك، بعد كده بجيب القطيفة، بخف القطيفة شوية، وببدأ أدي بالفرشة زي ما حضراتكم شايفين كده. بعمل شغل عشوائي بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا لو انت بتوضب في الشقة، يعني أغلبية الخامات دي هتلاقيها متوفرة معاك. لو انت مش بتوضب وعندك أكتر من عمود وكده، هيبقى الموضوع برضك مش مكلف، لأن هي فكرة أكتر من تكلفة. ببدأ أدهن الجزء اللي هيتعمل قطيفة عشوائي بالفرشة، أو عايز تدهنه بالرولة الصغيرة مفيش مشكلة. وبعد كده بجيب القطيفة التقيلة اللي هي مش مخفوفة، وببدأ بالمالك أوزعها بالمالك. طبعا تأثير القطيفة كل ما بتكون تقيلة زي ما حضرتك شايف كده بتكون أفضل في شكل التأثير في الآخر. فببدأ أجيب القطيفة وأبدأ أوزع بالمالك اللي معايا زي ما حضرتك شايف، ولو عايز توزع بالفرشة مفيش مشكلة. وبعد كده بتبدأ متوزع جزء، بتبدأ تعمل شكل التأثير ده زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أعمل الجزء كله بنفس الطريقة اللي حضرتك شايفها دي. برمي قطيفة تقيلة، وبعد كده ببدأ أعمل شغل التأثير بتاعي وشكل القطيفة. طبعا عشان أنا يعني حاطط القطيفة تقيلة بتاخد وقت عقبال ما بتنشف أو بتشد، فأنا ببدأ أشتغل عليها لحد ما تبدأ تشد. ومعايا قطعة قماش بتبدأ تمسح في قطعة القماش لما المالك بيبقى فيه قطيفة، بحيث اللي انت تعمل التأثير بطريقة كويسة زي ما حضرتك شايف كده. تبدأ تعيد على القطيفة أكتر من مرة لحد ما الحائط يبدأ يشد ويديك التأثير اللي انت محتاجه. طبعا أنا عامل التأثيرات صغيرة شوية بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وبعد كده بشيل التيب اللي أنا عملته، وده الشكل النهائي بتاع القطيفة. طبعا الإضاءة مش أحسن حاجة، بس أكيد هو واضح قدام حضراتكم. بعد كده بستنى لما الخامة تنشف كويس جدا، وبعد كده ببدأ أجيب الميزان وببدأ أظبط الخطوط بتاعتي. بجيب قلم فلوماستر مش بيطلع، القلم الأسود العريض، وببدأ أعمل بيه الديكور بتاعي بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. ببدأ أخد العرض، الخطوط اللي بالعرض زي ما حضرتك شايف كده. طبعا انت لو عمود اكبر او اصغر هتشتغل بنفس الطريقة. بعد كده بعمل شغل عشوائي، بس طبعا بيبقى شكله شيك بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. ببدأ أقسم شغل عشوائي على بقية العمود
اللي معمول قطيفة. وبعد كده ببدأ اجي في الجزء اللي احنا عايزين نعمله بديل الخشب. طبعا يعني ممكن تعمله بكمبروسة او ممكن تعمله يدوي، فاحنا هنعمله يدوي بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. بنحط التيب 5 سنتي وبنسيب 5 سنتي وبنكمل نفس الطريقة. بعد كده بنجيب الجليز هو مادة بتاع الديكور ومش بتنشف بسرعة، تقدر تتحكم فيها. بتبدأ تعمل لون غامق فاتح كده على بني زي ما حضرتك شايف. وبعد كده بتجيب قطعة قماش وبتاخد الجزء اللي على اليمين، بتفتح شوية الجزء اللي على اليمين عشان ما تبقاش اللون صريح كده، يبقى فيه زي تظليل. بتمشي القطعة القماشة، بتاخد تقريبا نص الجزء اللي مدهون من على اليمين بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا مش واضح من التيب، بس اللي انا بمسح فيه ده الجزء اللي هو مدهون اللي فيه الحائط يعتبر، وفي جزء تاني متداري باللزق بتاعنا. بعد كده بعد ما خلصت الجزء على اليمين بجيب قطعة سلك مواعين وببدأ امشيها عشان تدخل الالوان كلها ببعض وتديني فاتح في غامق بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبعد كده ببدأ اشيل التيب اللي معانا. بعد ما بتشيل التيب بتجيب الجليز اللي انت كنت شغال بيه، بتجيب شوية صغيرين وبعد كده بتديهم نفض رومي بتخليهم خفاف جدا، وبتبدأ تظلل الفاتح بحيث اللي انت تعمله زي 3D كده. لما بياخد التظليل بيدي الشكل اللي حضرتك شايفه كده، بحيث اللي هي يعني تبدأ تدينا شكل بديل الخشب. بعد كده باخد مقاسات الستيل وببدأ أقص الستيل 3 سنتي زي ما حضرتك شايف. أنا بقص أكبر شوية، وبعد كده ببدأ أحدد الجزء المطلوب وباخد الحروف بتاعته بالطريقة اللي حضرتك شايف عشان تبقى ماشية مع الديكور زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده عشان الستيل ده بارز بنصنفر الحروف كويس جدا علشان ما حدش يعني ايده تتعور منها او يحصل اي حاجة. فانت للأمان بتصنفر الحروف بتاعت الستيل عشان لو حد ايده جت على الستيل ما يجراش حاجة يعني. بعد كده بتبدأ تحط السيليكون العظم تركي وبتبدأ تثبت الأجزاء اللي انت محددها بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبعد كده بتثبتها بالتيب لحد ما السيليكون العظم ينشف كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده لما بينشف السيليكون العظم ببدأ أفنش الحائط زي ما حضرتك شايف. يعني شكل بديل الخشب شكله كويس جدا، والقطيفة مع الستيل، والفكرة يعني جديدة ومختلفة وألوانها شيك جدا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الأفكار والفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.